تمام، فشنو؟ تمام، اليوم الثالث احنا بهولير اربيل، بقيت ببيت اقاربي من الصبح لحد الان ما طالع. تمام، رحت للشركه، كملنا كم شيء بسيط، وباكر تكمل التجهيزات او عقب باكر، حسب نشوف شلون الشغل يكمل. تمام، ان شاء الله ناخذكم باكر فره، اذا ما صار عندي شغل وياهم بالشركه ناخذ فره باربيل اليوم الرابع. تمام، يوم الخامس يكون بي شغل او باكر يصير شغل، ما نعرف. تمام، شو رايكم بهاي الدشداشه شباب؟ تمام، هاي الدشداشه كلش حلوة ومرتبه، تمام، مال الشيوخيه. تمام، وجوها سروال ماكو علاقة بيه، سروال ابيض يكون. تمام، وبس هسه احنا شنو معزومين، راح يسوون لنا كبسه، راح ادخل على الكبسه فول ومقبول. تمام، وان شاء الله نلتقي باكر. لا تنسون اللايك والاشتراك، وعندكم هذا العينتين صورة صورة. تمام. هاي الترتيبات، تمام. كبه بالكنافه. هاي كبه بالنوتيلا شباب، انا اول مرة اشوف كبه بالنوتيلا. هاي الطريقة مالتها. يلا حبيبي سوي لنا وحده خلينا نتعلم الطريقه. شوفوا شباب، شوفوا الترتيب، شوفوا الترتيب شباب. هاي الكبه بالنوتيلا. okay اخوان، يلا شباب، هاي كبه. كبه كلها فشك، تاكلني لو فشك. كبه تاكلني لو افشخك. شوفوا شلونها شباب. لا لا. اسالك واحده، اسالك واحدة بابا. يحيى، لا اسمع يا يحيى. هسه شنو معناته هسه هي هاي رمل. ولك تاكلني لو فشك هاي. جذر اللي راد ينفجر علينا. تمام. لا لا، الامور طيبه. الامور طيبة اخوان. ظل ينفس من انا هيك، شوف كنا ركض عليه. ايوه، شنو رايكم بالزوم القريب؟ المهم، تمام، كافي تقرب، ارجع. المهم شباب، هذا ال PC. تمام، هسه احنا شو راح نسوي؟ راح نقوم نكسره. مربوط عبالي السحبه هيك والله بالشاشة. اي شباب، احنا الفكرة من ال PC هذا انه احنا راح نسوي نفسه بس بطريقة احترافية اكثر على مود القنوات افضل، اللي هي قناة ال gaming وقناة الفلوقات والحياة مالتكم وهي الشيء. فيكون نفس هذا، بس هاي الميز اللي شفتوه جايبيه كلش كبير، 3 امتار. تمام، بقى اللهم بقى بس هذا العينتين، هذا بقى بس هذا شو اجيبه ما ادري. المهم وبس. طبعا كملت الطبخة مالتي، الكوباي كوكيز. طبعا شباب، مثل ما شفتوا رتبنا القعده. تمام، انا ما انصح بذني اركيله بيت، راح نسوي لنا عشاء مرتب. تمام، ونجوي ان شاء الله، يعني مش شيء بالبيت، الواحد يتونس، قعدة ليليه شبابية احسن من مر و enjoy.